بسم الله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، نتمنى كي يدخلكم هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير حبيباتي، ونرحب بكل المشتركات الجدد ونقول لهم مرحبا بكم معنا حبيباتي. والقدم ما عارفين هذوك هما اللي عزاز على قلبي. وكما راكم تشوفوا العطلة خلاصت، هاني لهنا نديتكم جولة معايا. هاني ديت لميا لدارها بنتي امورتي، هاني وصلتها لدارها. تعرفوا ال vacances خلاصت، عقوبة ال vacances الماجيه ان شاء الله يا ربي. الصباح رحت دينا احسان، رحت انا وباباها، والعشيه رحت وحدي انا ولميا، ديتها وصلتها لدارها وعاودت وليت كما راكم تشوفي خياتي لهنايا. هذه مع العشية كامل. وكي دخلت ما دخلتش بكري، هيا قلت ندير حاجة خفيفة، واني جيت نشارككم محشاتي خياتي. وكاينه واحد الاخت كانت سقساتني على ال air fryer، قالت لي اختي لا شابه ولا ماشي شابه، وقيله كاينه باغية تشري، ونتمنى لك ان شاء الله تشريها اختي. الا كي باغية تشري اشري وما تندميش على ضمانتي والضامن ربي سبحانه. هاي اللي كان راني قريب في العام وهي عندي، راني ملي سكنت جابوا لي cadeau، ما نزوخ ما نكذب، ما شريتهاش خياتي. هاي ليكم لهنايا درت فيها الفلفل يتشوى، ومن جهة واحدة اخرى طحنت حبه بصل ورس تاع الطرشي حمر، كنت قاطه للامانة كنت قطعته بتيدي ودايرته في congélateur ودرتهم في الصفايه يقطروا مليح. ومن جهة واحدة اخرى زدت جبت صدر تاع الدجاج ودرت فيه معدنوس، درت فيه la chapelure وسنينة تاع الثوم، نسيت ما درتهمش، درابيتهم من بعد كاتي. هاكو تشوفوا طحنتهم كامل كيف كيف. هام سنينة تاع الثوم نسيت ما درتهمش، normalement نطحنهم معاهم. هاني ربي رابيت 3 فصوص تاع الثوم، وحصرت هذاك البصل وهذاك الطرشي اللي عشيتهم bien وشنو طحنوهم مليح. هاكو تشوفوا نعاود نردهم على هذاك ال poulet اللي طحنتو كيما راكو تشوفوا خياتي. وخليت هذاك الماء على جهة اللي قطر منهم، درت راس الحانوت، درت قزبر مرحي، فلفل كحل، بابريكا وزنجبيل، و bien sûr الملح كيما راكو تشوفوا خياتي هكذاياتيك. هاي ليكم. وهنا ضروري ضروري قزبر مطحون خيات، يعني نكون طحنت معدنوس، ولا هنا ضروري قزبر نديروه مطحون كيما راكم تشوفوا بودره، ونخلطوهم كامل مليح ونخليهم يريحوا خياتي، نخليه يتشربوا مليح هذوك التوابل ونخلوها على جهة يريح. شوفوا كيف جا خياتي. ومن جهة واحدة اخرى هاني وليت la friteuse تاعي كما راكو تشوفوا. هاي ليكم لقيت الفلفل تشوي جا الزبدة يا خياتي كما راكو تشوفوا هكا. واختي نقول لك والله شريها وما تندميش، ان شاء الله يكتب لك ربي وتشريها اختيتو. هاي ليكم هاني عاودت وليت لهنا. راني للامانة حبيباتي اني درت شيش كباب، اني جبت لكم، وكاين عده طرق تاع شيش كباب، بصح اني المرة الجاية كل مرة نشارك معكم طريقه خياتي كيما راكو تشوفوا هكا. وعاونت يدي بالزيت، جبت شوية زيت درتها في يدي ودرتها على شكل صبيعات هكايا. نتوما تحبوا ديروهم خبيزات، تحبوا كيما بغيتو ديروهم ديروهم خياتي. هاي ليكم لهنا شوفوا كيفاني درتهم. هاني نزيد نعاود معاكم ونوري لكم خياتي. هاي ليكم. والمرة الجاية اليوم هاني درته في ال air fryer، وريته على جال الاخت اللي كانت سقساتني. وسمحي لي اختي ما لبيتلكش طالب تاعك وما رجحتش عليك تمتم، والله ما قعدت، هذا وين كتب ربي ان شاء الله اختي. ومن بعد كاتي كي كملت كامل جبت هذيك la friteuse قجر تاعها ودرت papier cuisson وستفت كامل هذاك الصبيعات تاع الدجاج. هاي ليكم لهنايا وهاني شاركت معاكم. وهذاك الامانة هذاك الماء تاع البصل والطرشي اللي كيما طحنته زدت له شوية طوماطيش مصبره وزدت له شوية زيت وخليتهم درتهم في كسرونه وخليتهم يغلو. كي طابلي هاني عاودت جبتهم، ومن بعد ما طابت هذوك صبيعات من جهة درت دهنتها، ومن بعد عاودت قلبتهم وزدتهم لهنايا، زدت عاودت كي قلبتهم زدت دهنتهم بهذيك هذيك la sauce ودرتهم. شوفوا كيفاش طابوا لي خياتي، صدقوني غير جاو ما شاء الله وطابوا لداخل وخفاف ماشي معجنين ولا. هنايا هاني قدمتهم على زوج طرق. هاني لهنا جبت خبز تاع التورتيلا هذاك، هاي كانت مريومه لهنايا تدريسي خياتي. هاي اللي كاي درت لهنايا فرماج، درت شلاضه ورق، درت البصل طوماطيش، ودرت les frites كما راكو تشوفوا. اختي كما قلت لك اني ما زلت نشارك ان شاء الله في ال air fryer عده وصفات ان شاء الله بربي اختيتو. وهاي اللي كان درناهم من لهنايا هذاك شيش كباب، كما ولادي انا يحبوا هكايا كما طاكوس. وهاي اللي هذيك la sauce اني درتها من الفوق، هاي لك باه ما يجيناش ناشف خياتي. شوفوا كيفاه يجي، والله صدقوني غير يجي ما شاء الله يا خياتي. شوفي هاوليكم انا كل واحد كيفاه يحب ولادي. نشوفوا خياتي. ولا هناني درت البانينو، شوف كي سخنت بزاف تلقت هذيك la vapeur. شوفوا هاي ليك لهنا يعني بريسيتو في ال panineuse خياتي. هاي ليك ولا هنا يعني قدمتو مع الشربات خياتي. وشوفوا لهنا قدمت له في ال plat ثاني مع فلفل مشوي طوماطيش بصل مايونيز. هاي ليك la sauce ثاني مع شلاضه ورق. هاوليك خياتي. شوفوا كيفاه تسقوا فوق هذيك les frites. شوفوا خياتي وصدقوني غير جا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جربوا هذه الوصفة وشاركوني في التعليقات ان شاء الله خياتي. ولا صدقوني غير تجربوها غير تجيكم بنينه. هاني قدمته بخبز التورتيلا وقدمته في ال plat هكاك، وكل واحد كيفاش يحب خياتي. وصدقوني غير جا ما شاء الله معاك الشربات ربي ورحمته، واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال حبيباتي. وان شاء الله اللي نكون شهيتها نشهيها في الجنة خياتي خياتي. وما تنساونيش بال j'aime وال partage ان شاء الله بربي، وربي يزهيلكم الايام ان شاء الله. وان شاء الله نتلاقاو غير في الخير حبيباتي، وان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي.